طبعا هون شايفين الجماجم هون والهياكل العظمية كلها مصفطة تصفيط. هاي علا هون طبعا زي ما انتم شايفين هون. هاي كلها هون. بعدين شوف لاحظين شوف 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 على حجر الجيري عم برشح هون. شوف شوف هون، شوف شوف هون.